الاخوات الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ويلقاكم الفيديو ديالي بصحه جيده. وكيف العاده كنشكر الناس اللي كيشجعوني بالاشتراكات ديالهم بالتعليق ديالهم. اللي مازال مشترك عندي في القناه دير لي اشتراك وفعل الجرس باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو يخلي لي جيم وكومنتير وشكرا. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد لونتيبيوتيك، واحد المضاد حيوي اللي هو ازيميسين 500 ملغ. اللي البرانسيپ ديالو هو لازيتروميسين. في الفيديو السابق هضرت لكم على فلوستاف 500 ملغ اللي البرانسيپ اكتيف ديالو هو الفلوكساسيلين. كما قلت لكم لي زونتيبيوتيك كينقسموا لواحد المجموعه ديال يعني مجموعه ديال كاين لاموكسيسيلين، كاين الفلوكساسيلين، كاين لازيتروميسين اللي هو بحال هاد ازيميسين. يعني كل مجموعه راه فيها بزاف ديال لي زونتيبيوتيك، يعني فيها بزاف ديال الاسماء التجاريه، ولكن راه تيبقاو بحال. كما قلت لكم كل مجموعه كتخصص في يعني في العلاج ديال واحد الحاجه يعني بالضبط. بحال مثلا لاموكسيسيلين راه نقدروا نعطيوها مثلا لبزاف ديال الحوايج، بحال كما المعروف على الحلاقان، بحال الالتهاب ديال الشعب الهوائيه، يعني ديال لي زانفيكسيون ريسبيراتوار ديال الصدر، يعني الكحه وبحال هاد الاشياء هادي نقدروا نعطيوها حتى في الحريق ديال البول، مثلا لي زانفيكسيون اورينير ديال التعفنات ديال المسالك البوليه، ولكن ما تتكونش افيكاس. يعني بحال مثلا ناخذ مثال ديال لي زانفيكسيون اورينير، يعني التعفنات ديال المسالك البوليه نقدروا ناخذ فيها لاموكسيسيلين، ولكن ماشي يعني ما كتكونش افيكاس، يعني ما كتعطيناش واحد النتيجه مرضيه. يعني بالنسبه للتعفنات ديال التعفنات ديال المسالك البوليه، يعني خصنا ناخذ فيها. كاين عاوتاني واحد المجموعه ديال السيبروفلوكساسين، كاين فيها كاتكس، كاين فيها سيبروكسين 500، كاين فيها يعني غير جبت لكم غير مثال. يعني راه كل حاجه كتعطى في حاجه، بحال لاموكسيسين تكون مختصه يعني في هكا في الكحه كما قلت لكم، في الحلاق، ماشي التهاب حتى ديال المعده راه تنعطيو فيها لاموكسيسيلين، يعني بطبيعه الحال بعد الاستشاره الطبيه. عاوتاني الفلوكساسيلين اللي هضرنا عليها في الفيديو السابق، اللي هي ديال اللي فيها فلوستاف واستاف وهذا، يعني هادو كيتعطاو في لي زانفيكسيون، يعني شي حاجه مقيحه، يعني بحال حبوب مقيح، بحال شي واحد ضربته مثلا شي حديده مصديه، وهذا يعني يخاف دير ليه تعفن، اولا تضرب شي سكين او هذا، اولا دار شي غرازي، اولا دار شي فتيح. يعني هاد التعفنات هذه كلها تناخذوا فيها الفلوكساسيلين. الفلوكساسيلين راه هاد برانسيپ اكتيف، يعني اسم الماده الاصليه ديال الدواء الفلوكساسيلين، ولكن راه الاسم التجاري كيختلف. يعني كاين استاف، كاين فلوستاف، كاين بينيستاف، كاين يعني بزاف ديال الاسماء التجاريه، ولكن البرانسيپ اكتيف كيبقى هو يعني الاصلي فيهم، يعني هو الماده الاساسيه ديال الدواء. يعني كما قلت لكم كيتعطاو في هذا الخاص بهذه التعفنات ديال يعني ديال شي عمليه ديال شي حبوب مقيح كما قلت لكم. وبالنسبه لهاد لازيتروميسين هذه حتى هي كتكون يعني خاصه هذه في التعفنات اللي كتكون في الامراض اللي كتكون ذات الاصل الفيروسي، مثلا بحال الرواح، مثلا جاك الكحه او الرواح، يعني الحاد اللي ما كيبغيش يبرى. بالخصوص يعني التعفنات على مستوى الرئتين، يعني عندنا التعفن على مستوى الرئتين كيتخذ هاد لازيميسين هذا اللي هو اللي فيه لازيتروميسين. عاوتاني لازيتروميسين راه فيها ازيميسين، كاين زيتروماكس، كاين ازيكس، كاين يعني هادو كيبقاو اسماء تجاريه، ولكن كما قلت لكم راه فيهم لو ميم برانسيپ اكتيف. وهذا داير ضجه هاد الايام لان وزاره الصحه كتعطيه، هو اللي مرخص من طرف وزاره الصحه، كتعطى في السبيطارات لهاد الجائحه هذه. لكن هو ماشي يعني كيداوي الاعراض فقط، كيداوي الاعراض يعني بحال ارتفاع درجه الحراره، بحال دوك يعني الواحد اللي عنده تعفنات على مستوى الصدر، على مستوى ديال الرئتين، وايضا يعني كما الرواح ما بغاش يبرى. بحال انا واحد المره مثلا كان فيا الرواح، ما عرفتش شنو هذاك الرواح، ماشي هذا العام يعني شحال هادي، كان فيا واحد الرواح ما بغاش يبرى ليا، تقريبا جلس فيا 15 يوم وكثر، يعني ما بغاش يبرى. استعملت كاع داكشي اللي كيتستعمل للرواح، يعني الباراسيتامول وما
يعني الباراسيتامول داكشي كاع دوك لي ساشي اللي كيتاخذوا للروح، يعني هادوك كلهم استعملتهم ما قضاوش فيا نهائيا، يعني حتى استعملت هذا ماشي بالضروره هذا، انا استعملت ازيكس يعني راه ميم شوز كما قلت لكم، مهم فيه لازيتروميسين. هذا اللي استعملت يعني والحمد لله يعني بريت. انا ماشي كندير الاشهار الدواء، يعني كلشي ادويه اللي غير واحد سميتو ملاحظه، يعني ماشي كندير الاشهار الادويه، غير الادويه اللي كتكون يعني في المتناول وكتكون افيكاس وكنكونوا مجربينها يعني وما عندهاش اعراض جانبيه بزاف كندرجها في لي فيديو ديالي. اما انا ما كنديرش الاشهار حتى شي دواء، يعني بحال هاد الاسماء اللي كنعطيكم مثلا هذا لازيتروميسين غتقدروا تاخذوا ازيميسين، تقدروا تاخذوا ازيكس، تقدروا تاخذوا يعني لا لازيتروماكس، يعني اللي بغيتو. انا ما كنفرضش على حتى شي واحد انه غير ندير لا فيديو مثلا يمشي ياخذ بالضبط هذا اللي هضرت عليه. والادويه على العموم من الاحسن تكون واحد الاستشاره طبيه عاد بنادم ياخذها. قلت لكم فاش خديته الحمد لله يعني بريت. وهذا اللي كيتعطى هاد الايامات هو ولا فيتامين سي الناس اللي عندهم الاعراض فقط، يعني يعالج الاعراض فقط كما قلت لكم ارتفاع درجه الحراره. وايضا الناس اللي عندهم ديك الكحه والروح، يعني نزلات البرد الموسميه اللي كتكون دائما امتى كناخذوه فاش كتكون عندنا كما قلت لكم يعني حاده. اما نزلات البرد العاديه راه كناخذوا غير الباراسيتامول، وكناخذوا يعني بحال دوليبران، بحال رينوميسين، بحال يعني هادشي اللي كيتاخذ نورمالمون للرواح عادي. ولكن ملي كيكون واحد شويه يعني بحال كنقولوا مبالغ فيه، يعني ما كيبغيش يبرى لنا دغيا وهذا، والانسان حس براسو صافي غتبداه الكحه اللي قاصحه وهذا، يعني ياخذوا ما فيها باس. كيتاخذ هو راه فيه 3 الحبات، وطريقه الاستعمال ديالو مختلفه على لاموكسيسيلين وعلى دوك الاخرين، حيت هو كيتاخذ هي وحده في النهار، واحد الحبه في النهار كافيه لمده 3 ايام. واللي كان ولا تستدعات الضروره راه تنديروا فيه حتى 5 ايام، ولكن كما قلت لكم من الاحسن بعد الاستشاره الطبيه. اما هو 3 ايام اللي عنده غير اعراض خفيفه راه 3 ايام كافيه بزاف. ايوا قلت لكم دونك كاينه لازيتروميسين، كاين عاوتاني دوك لي زونتيبيوتيك الاخرين، يعني اللي كيتعطاو هضرت لكم على الفلوكساسيلين وعلى لاموكسيسيلين، ودابا على لازيتروميسين. وايضا بغيت نقول لكم حاجه اخرى على لازيتروميسين، يعني راه يقدر يتعطى حتى الناس اللي عندهم مثلا حساسيه من لاموكسيسيلين. كاين بعض الناس تكون عندهم حساسيه من لاموكسيسيلين ممكن ياخذوا لازيتروميسين، والعكس صحيح. كاين عاوتاني اللي تكون عنده الحساسيه من لازيتروميسين، يعني ممكن ياخذ لاموكسيسيلين وهكذا. وبالنسبه للثمن ديالو راه ما غاليش بزاف، كيدير 66 درهم اللي كيدير. كيتخذ مره واحده في النهار مورا الغدا، مثلا ناخذو مره واحده يا اما قبل او بعد. بالنسبه للناس اللي عندهم المعده يعانيو من هذا ياخذوا مورا الغدا، اما هو نورمالمون من الاحسن قبل الاكل. لي زونتيبيوتيك من الاحسن ناخذوهم قبل الاكل. وبالنسبه للناس يعني المراه الحامله 3 شهور الاولانيه ما تاخذوش، يعني من الاحسن دير استشاره طبيه. من بعد 3 شهور الاولانيه ممكن تاخذوا، ولكن كما قلت لكم دائما من الاحسن الاستشاره الطبيه. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى الاعجاب ديالكم، وان شاء الله في الايام القادمه غادي كل مره نجيب لكم واحد لونتيبيوتيك وغادي نقول لكم يعني فاش مختص بالضبط. هذا كما قلت لكم راه في الكحه والرواح راه افيكاس، ولكن ما تناخذوش يعني حتى يكون عندنا داك الرواح نيت اللي مجهد. ايوا هادشي اللي كاين هاد الساعه. شكرا، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم.